أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم مشاهدي الأكارم من الفضائية الإريترية. نحييكم ونقدم نشرة مفصلة لهذه الفترة أصحابكم خلالها محجوب حامد. والبداية بالعناوين. وزارة التعليم تقيم عملها. تنظيم انتخابات لجان الصلح في الإقليم الأوسط. توزيع خدمات كهربائية في 43 قرية في مديرية دوباروا. ترامب يوقع الاتفاق الذي ينهي أطول إغلاق حكومي في أمريكا. انهيار السد في البرازيل يخلف 9 قتلى ومئات المفقودين. والبرلمان اليوناني يوافق على اتفاق لتغيير اسم مقدونيا. مرحبا بكم إلى تفاصيل النشرة. قيمت وزارة التعليم في الاجتماع الذي عقدته يومي 24 و25 من يناير عن تنفيذ برامج عام 2018 وأطلقت برامج هذا العام. وقال وزير التعليم السيد سمر الرؤسوم في الكلمة التي ألقاها إن التقييم نصف السنوي الذي أجري في شهر أغسطس العام الماضي والتقييم الحالي يهدفان إلى تنسيق العملية الوطنية لتقديم التعليم وإنفاذ البرامج، مؤكدا على الأهمية الكبيرة للتقييم الجاد للخطط وكيفية تنفيذها إضافة للمميزات والقصور. وأشار إلى إعداد وثائق هامة من عمليات التقييم التي جرت منذ عام 2017 بمشاركة جميع أقسام الوزارة تمهيدا للمهام التي ستنفذ عام 2018 وحتى عام 2022، ويجري تنقيح الوثيقة العامة للنظام التعليمي. وأوضح التقييم عن القيام بدورات تدريبية ودراسات للدفع بالعملية التعليمية وطباعة الكتب بلغة الأم لمختلف المستويات، والقيام بأنشطة توعوية لرفع المشاركة في التعليم وتوفير مواد المعامل. وذكر التقييم بأن عدم إيصال الكتب الدراسية مسبقا وعدم إعداد مراجع للدورات التدريبية وانقطاع الفترة الدراسية في المدارس التي تدرس بالمنهج الإريتري في السودان من التحديات والقصور التي واجهت العمل. وتم التوضيح في الاجتماع عن برامج هذا العام والتوصية للتنسيق على تنفيذها. تجري من 22 من يناير في الإقليم الأوسط انتخابات لجان صلح المحاكم الأهلية. وأوضح مدير مديرية قالة نفحي السيد محاري يوهنس في الانتخابات التي جرت يوم 25 من يناير في ضاحية صالوت أن 12 محكمة أهلية تعمل في المديرية وتتطلب القيام بالانتخابات بهيكلية جديدة نتيجة التقييم الذي أجرته وزارة العدل. وبموجب الهيكل الجديد للمحاكم الأهلية سيتم تغيير عمل هذه المحاكم من 3 قضاة إلى 5 لجان صلح تضم قاضي واحد ومستشار قانوني، مشددا على أهمية المشاركة الواعية للشعب. وتعهد الفائزون في الانتخابات لوكالة الأنباء الإريترية على العمل بتفان وإخلاص منادين تعاون المواطنين. وستجري انتخابات لجان صلح المحاكم الأهلية حتى 17 من فبراير في 16 مديرية بالإقليم الأوسط. وستقام بعد الانتخابات 48 محكمة في الإقليم الأوسط، منها 15 في أسمرة و12 محكمة في مديرية قالة نفحي وسرجقة و9 في بريخ. وقامت وزارة العمل بأنشطة توعوية مكثفة لأكثر من 69 ألف مواطن العام الماضي للإعداد لهذه الانتخابات. أشارت هيئة الكهرباء الإريترية أنها شرعت بدءا من 12 من ديسمبر لعام 2018 عن تنفيذ برامج وضع لإدخال الكهرباء في 43 قرية بمديرية دوباروا. وأوضح مسؤول مشروع الجولة الرابعة لتوزيع الخطوط الكهربائية في الأرياف في الهيئة بمديرية دوباروا المهندس مرهاوي إسحاق بأن إنشاء الأعمدة الكهربائية وتوزيع الخطوط الكهربائية في تلك القرى تمت في العام 2012، حيث وزعت 1137 من العدادات الكهربائية ضمن المهام الجارية في عدد من القرى، مما أدى ذلك إلى حصول تلك القرى على خدمات الكهرباء. وأفاد المهندس مرهاوي بأن البرنامج يسير جيدا حسب الجدول الموضوع بالمشاركة الجماهيرية وأعضاء الهيئة، مشيرا إلى أنهم يعملون لإدخال الخدمات الكهربائية خلال الأشهر الثلاثة في 18 قرية.
وذكر عن اكتمال 80% من عملية إدخال الخدمات في 18 قرية أخرى تابعة للمشروع، معبرا عن أمله الكبير بأن الهيئة سوف تشرع في أعمال التوزيع بعد التأكد من اكتمال المتطلبات اللازمة. وأوضح مدير ضاحية عدي شرفتو السيد مبرهتو ولدو بأن 377 عداد وزع في ضاحيتهم في المنازل ومؤسسات الخدمات الاجتماعية، مما أدى إلى حصول المنطقة على الخدمات الكهربائية، مؤكدا جاهزيتهم للقيام بكل ما يتطلب من أجل ضمان استمرارية تلك الخدمات. وأشار السكان إلى أن الخدمات الكهربائية إضافة إلى الخدمات الاجتماعية الأخرى ظلت تلعب دورا كبيرا في تطوير حياتهم المعيشية. دعا الطبيب البيطري أرعدون برخت من مصنع أسمر للألبان مربي أبقار الألبان إلى تقديم متطلبات البان ذو الجودة العالية والصحية. وأوضح السيد أرعدون بأن الألبان القادمة إلى المصنع يجري لها فحوصات في 3 مراحل، مشيرا إلى أنه تتم عملية الاستغناء عن الألبان رديئة الجودة، حيث تم في العام الماضي 2018 الاستغناء عن أكثر من 28 ألف لتر من الألبان الفاسدة. من جانبه قال المدير التنفيذي لمصنع أسمر للألبان السيد ولد عقبة سلاسي إن المصنع يقدم يوميا إلى الزبائن أكثر من 10,000 لتر من الألبان ذو الجودة العالية، إضافة إلى مشتقات الحليب مثل السمن وغيره بأسعار معقولة، حيث انخفض سعر السمن من 300 نغفة إلى 195 نغفة إلى اللتر، واللبن من 30 نغفة إلى 20 نغفة. وذكر رئيس جمعية مربي أبقار الألبان في الإقليم الأوسط السيد الرزاني باولوس أن الجمعية ظلت تلعب دورا كبيرا في تقديم خدمات الألبان ومشتقاته، متشجعة بالدعم المقدم من إدارة الإقليم ووزارتي الزراعة والتجارة والصناعة، داعيا إلى إيجاد حلول للقصور التي تظهر في المصنع من مستلزمات تغليف الألبان كالبلاستيك. وأوضح المزارعون بدورهم بأن الانضمام تحت الجمعية يفيدهم في الحصول على العلف واكتمال المتطلبات، داعين مساعدة الجهات المعنية لاكتمال المتطلبات الأخرى. كان ذلك حصيلة أنباؤنا الداخلية. فاصل قصير ونوفيكم بالأنباء العالمية، كونوا معنا. مرحبا بكم من جديد. وعلى الصعيد العالمي، وقع الرئيس الأمريكي دونالد ترامب اتفاقا ينهي أطول إغلاق حكومي في التاريخ الأمريكي حسب ما أعلن البيت الأبيض. وقال البيت الأبيض في بيان إن ترامب أصدر القانون الذي يتيح تمويل الإدارات الفيدرالية حتى 5 فبراير، إلا أن ترامب هدد بالعودة إلى الأزمة نفسها في هذا التاريخ في حال عدم التوصل إلى اتفاق في شأن الجدار الذي يريد بناءه على الحدود مع المكسيك. وقبل ذلك كان مجلس الشيوخ الأمريكي أقر بالإجماع اتفاقا حول الموازنة كان ترامب أعلن عنه قبيل ساعات لإنهاء الإغلاق الحكومي الأطول في تاريخ الولايات المتحدة، وبعد أكثر من شهر من إغلاق ربع الإدارات الفيدرالية أبوابها بسبب خلاف حول الموازنة بين البيت الأبيض والمعارضة الديمقراطية، مما أثر على 800 ألف موظف وحرمهم من أجورهم. نص الاتفاق على تمويل هذه الإدارات حتى 15 فبراير. أعلنت فرق الإطفاء البرازيلية في حصيلة جديدة السبت أن انهيار سد في مجمع منجمي في جنوب شرق البلاد أسفر عن سقوط 9 قتلى وفقدان 300 شخص آخرين. وقال ناطق باسم فرق الإطفاء: لدينا 9 قتلى والمعلومات تشير إلى فقدان 300 شخص. وقال روميو الديما حاكم ولاية ميناس جيراس في جنوب شرق البلاد إن الشرطة ورجال الإطفاء والجيش فعلوا كل شيء لمحاولة إنقاذ الناجين محتملين. وانهار السد وانهار أحد السدود الثلاثة لمجمع كوريغو دي فيجاو المنجمي التابع لمجموعة فالي للمناجم بعد ظهر الجمعة في بورمادينو، البلدة التي تضم 39 ألف نسمة وتبعد نحو 60 كيلومتر جنوب غرب بيلو أوزونتي عاصمة ولاية ميناس جيراس. وما زالت ولاية ميناس جيراس تتعافى من جراء انهيار سد أكبر في نوفمبر عام 2015، مما أدى إلى مقتل 19 شخصا في أسوأ كارثة بيئية بالبرازيل.
صادق البرلمان اليوناني على اتفاق يقضي بتغيير اسم جمهورية مقدونيا المجاورة في انتصار لرئيس الوزراء أليكسيس تسبيراس بعد يمهد لإنهاء أحد أصعب النزاعات الدبلوماسية في العالم. وضمن تسبيراس تمرير الاتفاق الذي ينص على تغيير الاسم إلى جمهورية مقدونيا الشمالية بسبب دعم حزبه سيريزا اليساري وعدد من النواب المستقلين للاتفاق الذي يعارض قسم كبير من الرأي العام. ومرر البرلمان اليوناني الاتفاق بغالبية بسيطة بلغت 153 صوتا من أصل 300 صوت بعد أن دعم عدد من النواب المستقلين نواب حزبه 145. وكانت سيكوبي أقرت الاتفاق الذي تم التوصل إليه بين البلدين لتغيير اسم مقدونيا الذي يعارضه اليونانيين لأسباب قومية إلى جمهورية مقدونيا الشمالية. وإلى جانب تطبيع العلاقات بين البلدين سيمهد هذا الاتفاق لانضمام مقدونيا إلى الاتحاد الأوروبي وحلف شمال الأطلسي الذي يعرقل اعتراضه أثينا. أعلن الاتحاد الأوروبي في بيان أن 75 بلدا من منظمة التجارة أطلقت في دافوس محادثات لترسيخ قواعد عالمية للتجارة عبر الإنترنت. وفي انتصار نادر للتعاون الدولي أطلق وزراء 75 بلدا في منظمة التجارة العالمية الجمعة في دافوس محادثات لتنظيم التجارة عبر الإنترنت بطريقة أكثر قابلية للتنبؤ وأكثر فاعلية وأمنا وفق ما أعلن الاتحاد الأوروبي في بيان. وأشارك في إطلاق المبادرة وزراء من الاتحاد الأوروبي والولايات المتحدة والصين وغيرها. وأعلنت مفوضة التجارة في الاتحاد الأوروبي سيسيليا مالستروم عن المحادثات، وذلك على هامش منتدى الاقتصاد العالمي في دافوس، حيث دعا قادة الدول خلال الأسبوع إلى صد الحمائية التي تتبناها واشنطن. جميعا في إنجاز يثبت أقدامه كمدرب دائم للفريق. ويحمل أرسنال الرقم القياسي لعدد مرات الفوز بكأس الاتحاد الإنجليزي برصيد 13 لقبا، بينها 3 ألقاب في آخر 6 مواسم، بينما حل مانشستر يونايتد ثانيا برصيد 12 لقبا. نهاية النشرة، شكرا جزيلا على حسن المتابعة وإلى اللقاء. فيورينا تعبري من الكتفوري صباح النفري فيورينا فيورينا دكتوراتي مطار فيورينا طعامه فيورينا فيورينا بلسانا فيورينا كشف فيورينا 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 دراما فيورينا أبطعننا محبراوي هوتنا سنان مقبارنا كبرتاتنا حضراونتنا تمرتنا فيورينا أهلا مسانا فيورينا واترو سنبات نقوى ساعة شعدة حمص مشات ساعة شوعدة أب إيري تيفي. ما أخلك أطرمك وحف يلي زحبرك. ما أخوك إيه زيت ملس لي. وي تسمرت؟ تحت رخب دالك خمس غيرك تسنبدني. هو ما نسنبات تسنبد يا أخي. دمت يمسع وراري عبار سورة حراري. أنت وريدك. وحوي جنان كمسلن. حسن بتاعي تايكم الجنان ده. كما يماسل كذا عمبر قامي ده سبان هذا حال ناقله. أنا قاطر إن الله. بسنك نتفقت إذا حلوا نسبات زجبركم إذا أبسكم زي بالله أبرخيت جزاي متيم بخمين بمنتين هريمة منونا هردالن. وينجر دخمي تقولوا أن نجرام تقولنا السبيازيا. وا أنا أمس فلاتي خايت سدد كل حق كاي. سمع عنده تجزاف. كندي نيران دومسكا.
بلا تصاخ أما نقع بيت أدي خيزر عبو وين يديكم كل مساقا تعليم صغير له